لازم نكنوا له الاحترام. Bien sûr. هذا il passe avant moi. Le jeune, il passe avant moi. Ça, c'est la citoyenneté. شفتوا الفيديو كي سبينا ويحيى في الناس، شفتوا الفيديو كيف كاع وحنا ندورو كاع. شفناه. الله يبارك، مجاهد خوك. من الاخر كاع تاع الاستاد باش ما يفرقوش. هذا دخلوه، اسمع يعني قاسي هو رجال خفاء. تدوني. اللجنة هذيك تاعك دخلوا عمي قاسي. هلا هلا.